شوفوا شباب، انا بهاي المباراة نهائيا ما شفت مباراة، شفت صواريخ، صواريخ عبرت على برشلونة وتعدت على اتلتيكو مدريد. شفت صواريخ وقوادف ومدافع، صاروخ فالفيردي وصاروخ كيليان وصاروخ رودريجو وكملها ابراهيم دياز. بهاي المباراة انا حسا شفت متعة كرة القدم الواقعية والحقيقية، مو الوهمية، لا، شفت كرة القدم الحقيقية. انتبهوا، باوع، هذا صاروخ، هذا صاروخ، هذا صاروخ، هذن ثلاث صواريخ، هذن ثلاث صواريخ راح يسجلن للتاريخ وينحفظن للتاريخ. ولك والله العظيم اقدام كليان وفالفيردي ورودريجو يمكن من سابع المستحيل راح تلقى لاعب يسجل هيك اهداف صواريخ. يا اخي تعودنا على اهدافهم هيك، ما تعودنا على اهداف تجي بشكل عادي، لا، تعودنا على اهدافهم الصاروخية من حكاية كاس العالم الكليان لحد هذا يومه، اهدافه تشهد له وصواريخه تشهد له. وارجع واقول لكم ريال مدريد وكيليان يمرض ولا يموت. هذا الريال وهذا تاريخ الريال وهذا لعب الريال. الريال عودنا على الانتصارات، بكل مباراة نحسب لها انتصارات. الف مبروك عشاق مدريديستا.